Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. في هذا اليوم ونحن سنواصل درسنا في علم الشرع. والآن نحن ننتقل إلى الكتاب يعني أسباب النزول. في مادة أسباب النزول أن هذه المادة يعني مهمة جدا لمن يتعلم علوم القرآن، لأن أسباب النزول جزء من علوم القرآن كما في المادة يعني المكي والمدني، وهذا مهم جدا. المكي والمدني أهم من الآخر، لأن كيف الإنسان يعني كيف المفسر يفسر ويبين لنا في هذه الآية كيف لماذا هذه الآية مكية أو المدنية هكذا. ولكن من أجنة من جناح الأخرى يعني في أسباب النزول. أسباب النزول حتى المفسر يعرف هذه الآية مكية أو المكية أو المدنية. هذا لماذا نحن نتعلم أسباب النزول. وكذلك ونحن في هذا اللقاء سنتعلم على الكتاب أو في الكتاب الشيخ الشيخ مقبل رحمه الله تعالى. اسم الكتاب أنه يعني الصحيح المسند في أسباب النزول للوادعي. يعني اسمه الشيخ مقبل رحمه الله كان شيخا من اليمن، وهو أهل اليمن، وهو من المشايخ في اليمن. وكذلك هو من المحدثين في عصرنا. هنا في هذا الكتاب يعني أمامنا الكتاب. هنا بين لنا هذا الكتاب أو بين لنا الشيخ أو عرض لنا الشيخ في أسباب النزول فن من فنون العلم كما قال الشيخ هنا. ولكن هنا ونحن مبشرة في هذا الكتاب وبالاختصار. هذا الكتاب يعني تحدث في أسباب النزول. أسباب النزول نوعان أو قسما، ونقول قسمان. القسم الأول يعني الله سبحانه وتعالى أنزل القرآن ابتداء. ما معنى ابتداء؟ يعني بلا سبب. ابتداء بمعنى بلا سبب. وهو ما لم يتقدم نزوله سبب يقتضي. هذا نوع أكثر في القرآن الكريم، أكثر من السبب. وكذلك لابد علينا نعرف في القرآن الذي نقرأ كل يوم في هذه الآيات يعني يوجد سبب نزول بلا سبب أو ابتداء مباشرة كذلك. ثم ومن ذلك مثلا قول الله سبحانه وتعالى ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكون من الصالحين. هذه الآيات الله سبحانه وتعالى أنزلها بلا سبب ابتداء، أو الله سبحانه وتعالى أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا سبب. والقصة أنه جاء النبي صلى الله عليه وسلم يريد التوبة، لكن هذا الأثر ضعيف. هذا الأثر ضعيف أو هذا الحديث ضعيف، لكنه لم يحصل له ذلك القصة مذكورة في التفسير، لكنها لا تصح في ثعلبة بن حاطب. وذلك أن الرجل مهما أذنب من الذنوب إذا تاب ورجع إلى الله عز وجل فإن الله يقبل منه. والقصة مخالفة لما هو معلوم من الدين بالضرورة، وقد ورد عليها كثير من أهل العلم في موضع وثعلبة بدري، ليس ثعلبة بن حاطب، ولكن في موضع وثعلبة بدري كما جاء في الحديث لعل الله عز وجل اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد عرفت لكم هكذا. ثم وبالتالي أكثر القرآن نزل ابتداء بغير سبب، هو أكثر Quran.
Kaqouli ta'ala tabarakallah Iqra. Allah subhanahu wa ta'ala al-wahyu al-awwal ini fi surah al-alaq min al-ayah al-ula ila khamisah. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anzala ala rasulina sallallahu alaihi wasallam bila sabab kama arafna fi kisah Rasul ma'a Jibril alaihi salam fi ghar Hira. Wa kadzalika amara Jibril Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil qira ya Muhammad iqra hatta yaqula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ana biqari hatta marra bimarrah kadza biduni sabab hakadha fil qismi ats-tsani wa huwa ma nazala lahu sabab wa huwa ma taqaddama nuzuluhu sabab yaqtadih wa hadha sabab imma an yakuna mathalan su'al yujibullahu anhu yus'al Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani as-su'al yujib huna Allah subhanahu wa ta'ala aujaba as-su'al an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lakin hadha su'al awalan ata min ummati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yakni samaina bi al-husul al-hadithah. Misal idza waqat al-hadithah wa sa'ala an-nas li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walakin Rasul sallallahu alaihi wasallam lam yujib limadha lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yantazir al-wahyu. Kadzalika sabab nuzul hadhil ayah mungkin bisa husulul hadithah atau yaqa'u syai' misal fi su'ar li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj lakin hadhihi al-ayah qabla an yunzila Allah subhanahu wa ta'ala ala ummah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yati as-su'al min ummati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ya Rasulana mal maksud ahillah al-hilal limadha Allah subhanahu wa ta'ala bi kalimat al-hilal thumma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaqqafa wa sakata wa lam yujib hatta yanzila al-wahyu hinama anzalallahu subhanahu wa ta'ala al-wahyi yani yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya yani al-ijabah ini qul yani Allah subhanahu wa ta'ala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitabligh bi ijabah hadha su'al yani qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj walakin huna fi hadhihi al-ayah tu'tabar al-'am yani mawaqitun nas unzur fi kalimat mawaqitu an-nas al-idafah fi usul al-fiqh yani al-idafah tu'tabar al-'am tu'tabar al-'am an-nas huna yani dakhil fi hadhihi al-ibarah al-muslim wal kafir kadzalika fi ayyana at-tarikh al-hijriyah tarikh al-hijri wa kadzalika yani sadara min hadhil ayah Allah subhanahu wa ta'ala asyara ilaina fi ta'yini syahr narji ila fi surah al-baqarah al-ayah 189 wa narji ila hadhil ayah limadha al-muslimuna ayyanu at-tarikh al-islami fi al-muharram wa safar wa ghair wa ila akhirih yani min hadhil ayah wa nahnu na'khudh asy-syahr min al-hilal walakin huna yani yati as-su'al akhar limadha Allah subhanahu wa ta'ala amarna bi ru'yatil hilal hakadha lianna hadha amru sahl yani al-muslimuna la yahtajuna ila al-alah yujad misal yakunu al-mujarrad fi ru'yah bil basarah yati ash-shahr al-jadid yati ash-shahr al-jadid hakadha hadhihi min hikam فيما أمر الله سبحانه وتعالى هذه الإجابة من الله سبحانه وتعالى حينما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم وكذلك الله سبحانه وتعالى عطف هذه العبارة هذه الآية بالحج ما سبب لماذا الحج
لماذا ليس ليس بشهر رمضان ولكن الحج؟ لأن الحج يحتاج إلى مسافة طويلة، المسافات طويلة والوقت الطويل، وكذلك شهور الحج عنده شهر، ونبدأ من الشوال إذا ذي الحجة. هذه الشهور في الحج، وكذلك المسلمون يحتاجون إلى المسافة الطويلة، وكذلك الله سبحانه وتعالى قرن هذه الآية أو هذا اللفظ بالحج هكذا، ليس بشهر رمضان سبب. وكذلك يعني الآخر ada minan namaz mana sabab min ayat hadithah. والآن نأتي إلى الآخر. السؤال النموذج كثيرة، النموذج كثيرة يعني في سبب نزول هذه الآية، يعني في أحوال المنافقين، وكذلك ماذا الأول يعني الحادثة، حصول حادثة يعني، وأخذنا مثلا واحدا أو مثالا واحدا كما في قول الله سبحانه وتعالى يسألونك عن الأهل قل هي مواقيت للناس والحج. هذا النموذج الأول، ولكن نحن لا نحتاج إلى الطويلة، لا نطيل كلامنا ونأتي إلى السبب نزول القرآن بسبب يعني حصول يعني الحادثة، انتهينا من الحادثة ونأتي إلى مثال. أما معرفة فوائد أسباب نزول، لماذا ما فوائد من هذه أسباب النزول؟ الأول منها بيان أن القرآن نزل من عند الله تبارك وتعالى، يعني كما في قصة أمنا عائشة رضي الله عنها، يعني حينما يعني في الآية آية التيمم حتى في هذه الآية قال أحد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر ما شاء الله كأن الله سبحانه وتعالى كرم أهل أبي بكر. لماذا؟ ما السبب؟ بسبب حينما رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج مع أهله إلى منطقة إلى تبوك، إلى منطقة تبوك، ولكن حينما في أثناء الطريق توقف رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبب دعاء منه ماذا؟ القلادة أمنا عائشة رضي الله عنها، حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم بحث مع أصحابه في هذه القلادة. وكذلك الله سبحانه في هذه منطقة لا يوجد الماء، جاء وقت صلاة، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بالنبي صلاة، وبعد ذلك الله سبحانه وتعالى أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالتيمم بهذا السبب، لأن الحكمة الأخرى يعني أن القرآن من عند الله سبحانه وتعالى، هذا السبب. وكذلك في إفكه حينما تعينت أمنا عائشة رضي الله عنها من الروافضة والمنافق. وكذلك في قصة عبد الله بن كعب عبد الله بن سلول. كذلك حين في غزوة في مدينة حينما خرج المسلمون إلى غزوة، ولكن أبي بن سلول يعني منع، لكن بالكلمة اللطيفة، ولكن هذا الكلام أراد بالباطل. وكذلك ونحن لا نصدق بالكلمة اللطيفة والجميلة، ونحن رأينا هذا الكلام مثال إذا عرفنا هذا الرجل تعينا بالكذاب وتعينا بشيء بالمسيء، ليس رجلا جميلا،
ولكن هو يزين وتكلم بالكلمة اللطيفة ولا نحن نصدق. كذلك هذه حكمة لماذا في هذا القرآن حينما يعني منع المنافقون المسلمين خرجوا من المدينة للغزوة، ولكن عبد الله بن أبي بن سلول هو منع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. هكذا هذا سبب بحصول ليس حصول واقع، حصول واقع. ولكن المهم في هذا الأمر في أسباب نزول سببا، ونقول لابد علينا أن نعرف الأول حصول الحادثة، يعني حصول الحادثة في الهلال وكذلك حصول واقع. هذا مهم جدا في لماذا الله سبحانه وتعالى أنزل هذه الآية سببا. لابد علينا أن نعرف نوع صنفين، يعني حصول الحادثة وحصول واقع. هكذا انتهينا من كلامنا بالاختصار، وسنواصل في الأسبوع القادم إن شاء الله. نكتفي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.